السلام عليكم خاوتي، عندنا اليوم صنوبر faucet بعملة لايت كوين، كل دقيقة تعطيك 1079 قطعة من عملة لايت كوين بما تساوي 0.0015 سنت. أولا قبل ما ندخلو تضع هنا رابط المحفظة تاعك تاع فوسيت باي، تأتي به من هنا، ننزل أسفل. أولا تجيكم بهذه الواجهة، تأتون إلى هنا deposit، تضغط، تنزل أسفل، تنسخ الرابط تاعك وتروح تضعه هنا، ثم تضغط login، تتجاوز الكابتش. قبل أن نجوز الكابتش نروحو للفوسيت باي نشوفو شحال عندنا باش تأكدو باللي كما تلاحظوا هذا بديت نخدم عليه، بعث لي. المهم عندنا 1246. نروحو لهنايا نديرو vérifier captcha، نضغط هنا go sponsor link، ننتظر فقط. كما تلاحظوا هنايا من step من 1 حتى ل6، فقط عليك تضغط غير هنا ثم تعيد الضغط هنا، تنتظر. مرنا بالمرحلة الأولى، نحبس الفيديو حتى نفوت المرحلة 6 باش ما نطولش. نحن في المرحلة الأخيرة. كما تلاحظوا عطانا 1079 قطعة، 1079 ساتوشي من عملة لايت كوين. نذهب إلى ال faucet. كما تلاحظوا هنا قلنا عندنا 1246. نعيد تحميل الصفحة. كما تلاحظوا عندنا 2325. أقوى صنوبرات اللايت كوين، الكل معظم الصنوبرات شفتهم ما يفوتوش 700، كاين 300، 250، 150، لكن هذه 1079، يعني الله يبارك. وكل دقيقة تسحب. المهم سوف تجدون رابط ال faucet، رابط الصنوبر على أسفل الفيديو، ورابط الفوسيت باي.